بخير لكم. j'espère que vous allez bien. صحة لهذا كنت لهذا ديوين صحة لهنا ان شاء الله. اتصل يدي كتبن لي ميساج تدموند انتي تدخل مع لي فيديو في سوا الماكياج لا كوزين ذي نستي انا ناكل مي بيسكي ثنت ولا نفزو دي تقارير تملا وين تمغريوين الوغ جي ديسيدي تخمر لا فيديو هاكي في سيجي تري امبورطون تولا تري امبورطون في الخطوبيه. حتى شو يحسن لها كومون سا سباس امشي على تساعدي الخطبه ينس باش نوطبع. الوغ يليك الا قات تزرم في بلي مثلا لا ديفيرونس اونتر الخطبه لو كو دو الشوفه. الوغ الشوفه مالا دازن لا بروميير فوا مثلا نيسا خمنون تموت السين دارة تموت دارة مالا سكت قبل من خاطي ماذا الخطبه مالا دوغال مثلا قبل نو الخطبه مالا دازني العيبادني ميت صزرت بلي تقبلو مثلا تصنات هذا ريس لي تليفون ناخذ الحيطه كوزاس طالما ما كان دي لافاك tu vois. الوغ الا خاطر زعما مزياني ما نروح نتخدمن وسقمانين لا صورة صافا تنسقمانين الغاشي باغ اكزومبل فافاس بقشيشني غادي ما قال بكل فافاس تقشيش ثانيه سينا سنة قوس فلان الوقت فلان راني الناس تما تقشيشني تنتظرا غادس عدسن الا قات هكي مانيس شو قلا خلوك تخدم. الوغ زعما زوارو الا قال نيتواياج بخام بيان كوم الفو toujours وتهدر غير في لا ديكوراسيون ici il faut البلي تزديك نخير كلش ماشي ترى ديال البارفان لوك لي ديزودوريزون يتسليك نو شغل كيوث تزديك ترى كان لي بارفان tu vois وزيدي لي ديزودوريزون ديري سورتو لي زوندغوا فيرمي ديري pour les gens allergiques على متصاني بو هكا ça donne une bonne aération ou une bonne atmosphère. مالا مالا دازنا كن أطاس يقارن ذا شورة ترزع s'il vous plaît pas de petit four non c'est pas classe. مالا دازني مدام pour la première fois bien sûr إلا قاس نترز ماشي لي بتي فورات نتسرسم إلا قاسني سنت شاسمينيك شبحان يسعى نزل وتقرا غتصد ترسم من كرسي الحلوة وانتو ثمعين على كيف نو سرسد شي طوح دين العالي باغ اكزومبل ترصد تشارك العريان ترصد السفنج تشارك مسكرة كي جو تروف إلها سي كلاس مية شو ما تشراكين ذي غليوكس كورني وتنفناني مذاني ألاز تنفناني ما نسنا ألاز شفنج مسد من على غلا لي تراديسيونال سورتو مادة نتا تسمغاني يبان زوينة لا تشنت ثورة لا كيستيون ذا جارة ترسمت كميني il faut mettre de préférence une robe kabyle de préférence une robe kabyle parce qu'on est des kabyles ثورة إلا قاتلي مسطول ماشي ثورة مثيكي كديفونوك اللي تيقرا بعضينوك شغل ستيل مودرن كي عريان وماشي لا روب كابيلوك نو جو بريفير ستيل نيو traditionnel مسطور ميثورا ça reste كل son style لانتي كيني نحمل على لي روب كابيل لانتي كينو ثرنا لا فلي c'est juste que elle met la taille son valeur d'accord il faut pas exagérer la قاتلي في تاع طاس في العام ou en plus ستيلية صغير في العام هكا. Par rapport à le maquillage il a قضي simple il faut mettre les traits en valeur mis en douceur حاجة خفيفة ماشي طابلو بيكاسو على الخضمة خاطر que la première impression que tu donnes c'est très important parce que là il va نورك مسين ولا مالك مولا إلا قد valence les simple et belle tu vois. Moi personnellement لو كان هذا روح خضبة إيمي تولي لا ديكوراسيون بخامني سعيانس نو ذولي ثقشيش تني ذولي اسكو التربة اسكو سنشادينيا اسكو تطرزو غالني ستما تستحيا اسكو تخفيف قوالنا تخميم مالا دهضار وقبل دينيا وال بيان سور اسمكني ما دسنا ذولين تسليثني الشوفة الى قد زعما كونين على عاده تاكن اون سوم دارجون قالنا صدع الشوفة تاكن الشوفة اسمع دسن اسمع لا اسمع ولين تسليث قالنك
زين السرزانة ينس كي جاي قارن تحب نزيني ترى ماذا الغوج على لافني غوج الغوج على لافني اورانج نو ويشني جي سنو كوا اسمي تمغراينا بانتو لكني مهوا ماذا باش النهار شوفها وكذا الخطبة خدمة ميك اب سامبل باسكو الماكياج خداع المؤمنين الى قد تزرز باللي الى قد تنظي ماني مذاك نثليض وخدعاني مذانا خاطر الماكياج تص وي يفو با غير كي يجي شغل باسكو سا عاريف يوثتي لي تسقمو كيما نيت الماكياج وكل الجوغ الخطبة يكون كنيت أغادنا كني سلا مي بون سمي الحق قد يفدي ديكوفري نوتر بيرسون دي والو بريد المشاكل الطاس يفرنت سيغ سيت استوار دو ماكياج faut mettre juste un fond de teint pour avoir une bonne mine un peu de récil c'est tout هكا faut pas زعما exagérer le rouge à lèvres un truc nude c'est tout تريد نهضر في الامبيونس مع دازن الا قد تزرب بلي ماشي كما لازم ديك تحن تابور هكا لا فامي نون نروح نوصل نقيم ناكل خاف اللون خير تقصر ناكل كما شما ياكل un nombre de familles يروح ازن دي سرس سواء الجو ديال الفاكهه ça dépend la saison ما دسن و ça dépend la situation العيفانية تسرسن الجو je préfère تسرسين ماشي préfère إلا قد تسرسين ثار سلابوتيني رمس داخل لي طاسني لي سيرفيس وكذ الكيسانسن ثم مثل الفاكهة نوم تزدو يلها سينو معليش لو كذ كيجي شويه الحلوة شويه كان باسكو تتسرسم نخفي حل يميرن في حل شويه تمر كيجي الفال العالي اثقي من نهضر كيجي شويه 5 مينوت تاع التلاله كان ادفع تسليثنا داوي سنيواني القهوه un nombre de famille داوي لو ريست ديال الفاكهه قيما مايله درنو اون اوتر سورت داوي الحلواني الشفنجني مسمني تسليث مي دبي سنيوانه تقيم ماشي تروح تكوزين تدوغ ماشي ديما دياون نكولات ويجينا لا فامي نو سليت ما تقيم زير شويه يضرني مكا علم ذي القاعه ثلو تسبنير من تما فولت هتسوسموت كان نو ميك سقسين كيما تو ريبون مي قال ما قل ودلا هضر كان كيجيني كني دي اقلاقل ماشي من دنا كان امو اون ديغي كي كاين سور البلاي انت ما تدير مريض نو اون بليس تصارتاس دفن نوغلاني منوص العقل كان وقت ما غاش جيني سوسم كان اهضر انت مقران ميني سوسم كان ريماني ما حساش كوم ايماج تشوا ميسقيمو تنولاكم سكانين كم تعطي لا تاس 5 مينوت واش من دار كوزينت نروح على خامسين ابري كونوي نكون مثيا شغل لي بارون وتفرغ على السوجي الطاسيك تروح نخطب نتفرغ لي السوجي ثنبوت في لقاسن فلانه ثاني قدران تتوين بلي نروح نتخذ ونتقشيش ثاني نو مي ولا تقشيش ثاني سي بون ولانت زينا تروح على خامسيس يميرن il faut mettre les cartes sur table إميرا أذكماسين بس بقشيشني نايمس تقشيش بقشيشني تكماس هذيك أديني شغلان أمي خدمك أمي يسعى لي دابيتي داكي إميرا ندينا شغلان تقشيش نسيني يلي مازال تقاري يلي السنة تسبويا السنة لا تسبويا طبيعين سكا باسكو سي بور سا تصيديت كان لي بروبليم ميرا نودكنا راه شروط تنصن تيميري لا قامس فهم ديني نكوني قلان ابري مي دنا كل يوم دينا شغلان اضروحن سواء ديجا نيميرو تليفون سواء نزار ندي برا ثم ما قبلن مسوالن عثن قبل دوغالن ادوغالنا الخطبات سرسنا ولكن قارن ادوين الملاش تما شتيضان بريد لي فيونساي بريد تمارا ان شاء الله. Peut-être je vais mettre une autre vidéo de femme la suite en détail.
فوالا قليل حق هذا لا فان دو ما فيديو. جيسبر تفيدي مثل داتاز أتاس فيني الدنيا. Mais il y a des choses et tout, il y a des questions. N'hésitez pas à les poser sur les commentaires. Si vous voulez d'autres sujets inutiles, pareil, dans les commentaires. هكا ثاني ميرت. bonne fin de soirée. تهلاو في روحكم.